السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هازو في الأول سيري تو الموند. اليوم راح نحكيو على كيفاش دوموندي لادميسيون تاعك لونيفرسيتي ريموسكي، لونيفرسيتي دو كيباك ا ريموسكي. دونك الحاجة الأولى اللي نديروها تقدر تروح تشوف لي بروغرام ديتود، لي كونديسيون تاع لي بروغرام. دونك هاو السيت هاو فيه كلش، اقرا مليح قبل ما دير دوموند لادميسيون، سورتو سحب الميتريز. دونك قرا لي كونديسيون دادميسيون باسكو اكزيجيو شويه ان بو. دونك كي تكمل قرايتك وعلى بالك واش دير نروحو لادميسيون. دونك كليكي ايسي ولا روح ديريكت لان. سي دي زيتاب ساهلين ماشي حاجه واعره. وثاني صحاب بكالوريا دونك تدير لادميسيون تاعك 100%. دونك لا ماجوريتي كامل يدو لادميسيون تاعهم باسكو يسوفي برك يكون عندك ان ديبلوم ديك ليكيفالونس تاع الباك بريمير اني دوزيام اني. نروحو لله فوالا دوموند لادميسيون اون لين، هذه هي لا بلاتفورم تاعهم. دونك نرومبليو لا دوموند لادميسيون هنا نخليها جاكسبت. دونك كيف كليكي على جاكسبت، كوشي جاكسبت. هنا يقول لك سي ما بريمير دوموند لادميسيون ا ريموسكي. دونك نخلوها هكذاك. دونك التريميس ديتود حنا نديرو ايذر 2021. شوا د بروغرام عندك شوا د بروغرام عندك دو شوا. الا ما عطاولكش لادميسيون في البريمي شوا قادرين نديوك لادميسيون دوزيام شوا. دونك نتا خيرهم في زوج ما راك خاسر والو. دونك نروحو كومبوس ريموسكي، عندنا ريجيم ديتود نخليه كومبلي، ندير سباسيال. السيكل باين بريمي سيكل و دوزيام سيكل بور اللي عندهم صحاب ماستر حبوا يديروا ميتريز في كندا. تروازيام سيكل نروحو للدكتور. دونك البروغرام نخيرو هنا البروغرام ديتود تاعنا باغ اكزومبل ادمينستراسيون دي زافير. الكونسونطراسيون دونك سي فاكولتاتيف ديرها ولا خليها كيما تحب. حنا نديروها باغ اكزومبل في الفينونس ولا نديرو ماركتينغ. اوكي. و دوزيام شوا نديرو كيف كومبوس ريموسكي تو كومبلي بريمي سيكل. نديرو باغ اكزومبل انسينيومون بروفيسيونيل. دونك نتا تبع واش كنت تقرا في لافاك ولا باغ اكزومبل حبيت مام تكون تقرا في لافاك باغ اكزومبل جيني سيفيل وحبيت دير انفورماتيك. دونك تا الضربه دير على روحك باغ اكزومبل عندك لا ليسونس في الجيني سيفيل وحبيت دير انفورماتيك، دير على روحك ما هي ديغراداسيون ديبلوم ما هي والو، ما هي شون سي جوست تشونجي برك البروغرام ديتود تاعك. نفحت لك شوا تاعك واحد ما يسالك. دونك الناس يقول لك باغ اكزومبل انت عندك لا ليسونس في جيني سيفيل لازم دير بكالوريا في جيني سيفيل، هذه ماكش منها. كي يكون عندك باغ اكزومبل ماستر في جيني سيفيل و دوموندي ميتريز في لازم دوموندي ميتريز في جيني سيفيل، سي اوتوماتيكمون نورمال. هذه حاجه عاديه منطقيه. انت عندك باغ اكزومبل انا عندي انجينيور في الانفورماتيك ندير ميتريز في الانفورماتيك، ما نديرش ميتريز باغ اكزومبل في سيسيولوجي ولا هذه ما يعطولكش لادميسيون. اوكي. بصح كي يكون عندي باغ اكزومبل لا ليسونس في الدروا نقدر ندير في الانفورماتيك واحد ما يسلك بكالوريا واحد ما يسلك. اوكي. نديرو سويفون. ما قريتش الميساج ديالو واش كتب لي. دونك هذا قال لك ما يمدوش لي زيتيديون اترونجي. دونك بور نو لي زالجيريان ما يصيحلناش البروغرام هذا. دونك نبدل البروغرام نديرو باغ اكزومبل جيوغرافي. اوكي سي بون. نخيرو واحدة جينيرال اخرى شمينمون. هنا رونسينيون بيرسونال اكتب لي رونسينيون ديالك باغ اكزومبل
la date de naissance par exemple 2000 نخليها هكذا ماسكولا ولا فيمينا. الناس هذا ما ديروش باسكو هذا كي تكون في كندا ان شاء الله يعطولك نيميرو داسيورونس سوسيال الناس. دونك انت خطيتك لونغ ماتيرنال دير اوتر لونغ دوزاج دير فرونسي ولا انجليزي كوم تو فو. وهنا نديرو ليميل نجيبو ليميل ديالك باغ اكزومبل نحطو ليميل هذا هنا. هنا رونسيمون سور فو بارون يماك وباباك النو البرينو ديالهم في زوج. انا اللقب ايت قاسي باغ اكزومبل برينو جميلة. هنا باغ اكزومبل ندير زيتوني برينو ندير زبير باغ اكزومبل. ستاتيو au Canada دونك حنا سي دي étudiants étrangers دونك نديرو بيرمي دي سيجور فوالا بيرمي ديتود بي او. دونك هنا يقولك إلا انت من كندا دونك دير نو. هنا كيف قالك إلا زدت في كندا دونك خليها هكذا. هنا إلا زدت à l'extérieur de Canada نديرو الجيري فيل وين زدت باغ اكزومبل ندير بور. هنا لادريس تاع الدار دونك نديرو هنا نديرو اوتر ونعمرو هذه باغ اكزومبل كود بوستال نديرو باغ اكزومبل بيميل خليها وراها عمر لادريس تاعك اكزاكت دو بريفيرونس. اوكي نيميرو تليفون ندير اوتر وكتب نيميرو تليفون تاع الجزائر فوالا. هنا الكود بيرمانون ما نديروش. هنا كي تكون في كندا ان شاء الله من القدام يعطيك الكود بيرمانون كيبقى معاك افي. دونك هذه خطيتنا ادميسيون سور باز دادولت كيف خطيتنا نروحو ليتود فوالا. هنا نخيرو الدبلوم ديالنا. دونك الا كنت تقرا باغ اكزومبل في لونيفرسيتي ولا مازالك ما كملتش لا ليسونس ديالك دير بكالوريا دو بريمي سيكل و ليكيفالون. سينون الى باغ اكزومبل عندك ماستر دير دوزيام سيكل. الى عندك دكتوراه تروازيام سيكل. ولا عندك جوست لو باك باغ اكزومبل بريميير اني ولا قادر دير هذه اوتر ديبلوم ايكيفالون دو داك كيباك. دونك ليكيفالون دو داك كيباك حنا بريميير اني يونيفرسيتير دوزيام اني يونيفرسيتير نديرو هذه نورمال عادي ولا دير هذه اسونسيال على حسب وين راك تقرا دوكا واش من الدبلوم اللي عندك. دونك حنا نقولوا بلي راكي عندك لا ليسونس نديرو هذه اوكي. هنا قالك الى الدبلوم اوبتوني ولا اوبتونير. حنا باغ اكزومبل نقولوا جبناه دبلوم اوبتوني لا دات و جبت الدبلوم ديالك باغ اكزومبل نديرو جويي لاني نديرو 2013 وقتها جبت لا ليسونس ديالك سي بون. هاني خطيتنا هذه الى قريت في كيباك دونك خطيتنا. هنا نعمرو باغ اكزومبل نديرو راهي الجيري l'établissement l'université البروغرام باغ اكزومبل نكتبو جيني سيفيل. انت دير البروغرام ديتود تاعك ولا لا سبيسياليتي تاعك كيف باغ اكزومبل الا عندك ماستر دونك هنا عمرنا لا ليسونس وهنا عندك ماستر دير باغ اكزومبل l'équivalent تاع دوزيام سيكل ميتريز. الا جبتو ولا راح تجيبو دونك حنا نديرو باغ اكزومبل جبناه ديبلوم اوبتوني باغ اكزومبل نديرو جويي 2016 2016 دونك كملنا الليسونس نديرو 2018 باغ اكزومبل. هذا مكان ودير لهم لونيفرسيتي ديالك نديرو هذه اختيارنا الجيري كيف دير ليطابليسمون والبروغرام جيني سيفيل طريق اوكي. هذه ساعة تبع بك ماهيش حاجة واعرة ولا
أنا لي زيتود دونك عندنا وحدة عندنا زوج اوكي تعمر كيما عمرنا هنا يونيفرسيتير ديبلوم اوبتونو جبتو في 2013 لا ليسونس ديالك ومن بعد هنا كيف دوزيام سيكل جبت الماستر تاعك في 2016 بلوتو نديرو 2016 باغ اكزومبل هذا مكان نروحو نديرو سويفون إلا كنت خدام عمر لي رونسينيمون لومبلوايور لا دوري أنا تكتب لهم ان سامبل ميساج كيف تشرح لهم الخدمة ديالك الاكسبيريونس الأولى و الاكسبيريونس الدوزيام دونك عمرها هنا فوالا عاود قرا كلش و رايح تخلص 55 دولار كنديان دونك دير ديكلاري جو ديكلار اوكي سميت ما دوموند ميسيون ومن بعد عندك تخلص لاكارت فيزا دونك شوف صاحبك ولا ليسونسيال واحد يمدلك لاكارت بعد تخلص دير سويفون فوالا دير جاكسبت سويفون وتخلص منه عادي وكي تخلص يبعثولك واحد ريسو دو بايمون ولا الكوبون هادو السيستم تاعهم كيما شي كوتيم دونك يبعثولك الريسو دو بايمون ولا الكوبون هذاك احكم الكوبون هذاك مع الدوسي ديتود دونك يبعثولنا باغ اكزومبل فوالا راهم يبعثولنا الكوبون يبعثولنا الايميل هذا الايميل واش فيه يقول لك وين تبعث الدوسي ديتود ديالك دونك هنا يبعثولك الكوبون احكم الكوبون هذاك وزيد الدوسي ديتود واش فيه الدبلوم تاع الباك روليفي دو نوت تاع الباك اوريجينال بلس لا تراديكسيون فيه لاكت نيسونس بالك تنساه ولا روليفي دو نوت تاع لا ليسونس والدبلوم تاع لا ليسونس هذه الا درت بكالوريا الا درت ميتريز هاي حكايه واحده اخرى عاود تشوف لي كونديسيون دادميسيون وتشوف الدوسي واش فيه دونك يبعثوا له هاوليك لا ادميسيون @ucar.ca بعثوا له الكوبون مع الدوسي ديتود ديالك هذا مكان وتستنى لا ريبونس واحد شهر ولا شهرين تلحق لك لا ريبونس وتروح للساعكو ودير البيرمي ديتود ان شاء الله تدير الفيزا ديالك هيا نخليكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته